بالحق حبوني في صفاقس. انا اول مرة نجي لصفاقس، ما جيتيش لا في عقد لا زيارة لا حتى شيء، اول مرة نجي للجوكر نتعرف على الاولاد. حبيت برشا la résistance نتاعهم. كما شفنا نحن ال JTC هاو بطل على خاطر الكورونا واجلوه، هما لا قالوا لا كورونا، نحن في بعضنا بروتوكول صحي نعرفوا كيفاش نتصرفوا. كل مرة نشوف مدام الكاتبة العامة نتاع centre d'art dramatique، كل ما نشوفها وهي تدور وتفشفش ولا تعقيم وقصص سخانه ودرا شنو، بالرسمي يعطيهم الصحة على ال résistance نتاعهم، تشجعهم برشا. دوره مزيانه مزيانه على الاخر رغم الصعوبات اللي قاعدين يمروا بها الاولاد. وانا في حاجة كيما هكا ما نجم كان نقف معاهم بصفتي ممثلة، وانا نقول لهم تستحقوني في حاجة نعاونكم، ولا معناها نشوف فيهم كيفاش نويت voilà هالنواه هذه اللي ديما نحن ما نلقاوهاش لا في الدنيا لا في ال théâtre. هما محلاهم كاينهم عائلة مع بعضهم، مش خدمة كهو، قاعدين يحاربوا مع بعضهم، يخدموا مع بعضهم، عايشين مع بعضهم، حلمه كبرت معاهم ومع بعضهم. يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة ونحبكم برشا. commedia dell'arte، انا من طبيعتي كل ما نسمع فما ورشه نرمي روحي اللي انا صغيرة. مهمة برشا ونشجع الشباب انهم يجيو، وفرحت برشا اللي شفت ناس معايا وصغيرات عمرهم ما عملوا مسرح، déjà منهم واحدة قالت انا عندي 3 شهور مازلت ما نعرف حتى شيء وجاية باش نتعلم. اكتشفت les masques نتاع ال commedia dell'arte، بانتالوني زاني اللي هو ال caractère ال masque اللي خدمته انا. كل ماسك عنده الوقفة نتاعو، كل ماسك عنده الصوت نتاعو، ما تمسش الماسك نتاعك وانت قاعد تخدم sur scène خاطر حاجة sacrée. نحب نشكر الاستاذ رياض حمدي، نقول له ميرسي برشا. محلاه، رجل انساني متواضع، فكلاك ضحاك، معناها مش حد وحد لا هذوما juste قاعدين يعملوا عندي في stage، معناها علاقة حتى بعد ما نخرجوا من stage فما علاقة انسانيه، نقعدوا نعملوا قهوة، نتعشوا مع بعضنا، نحكيو في برشا مواضيع في المسرح في العالم شنو فيه. merci Joker Perform، merci على l'ambiance الحلوة، ميرسي على التواضع نتاعكم، ميرسي على ضحكتكم، ميرسي على التعب اللي ما تحبوش تظهروا اللي هو تعب اما ظهر في عينيكم كمان ممثلة ونفهمكم. نشجعكم برشا، نقول لكم vas-y تستحقوا لي، انا موجودة. وعاش الجوكر، عاش الجوكر Perform، جوكر Prod، جوكر بكل تفرعاته. نحبكم برشا، et gros bisous et je vous aime الكل.